السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة حسنة شاروس. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم هاد السندويشات اللي كيجيو اكثر من رائعين بحجوه اللي كتجي لذيذه بزاف وسهله، واكيد بغاوهم الكبار والصغار. اكيد غتكونوا شفتوهم كانوا داروا ضجه كبيره في مواقع التواصل الاجتماعي، ودابا قلت علاش لا ما نجربهمش. وبالنسبه للخبز تاكوس راني سبق لي وحضرته معكم في واحد الفيديو، غنحط لكم الرابط في صندوق الوصف. الصراحه راه كيجي زوين وناجح 100%. بخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. غنحتاجوا هذا الخبز ديال الطاكوس اللي كما قلت لكم سبق لي وحضرته معكم، والزيت، صدر ديال الدجاج مقطع قطع صغيره على هذا الشكل، والخس والمطيشه قطع تدواور، وهذا الفرماج ديال الساندويتشات، شويه التحميره، الخرقوم، سكنجبير، البزار والملح والمطارد. كما كتشوفوا دابا غناخذ مقلاة غندير فيها شويه الزيت، وغندير فيها داك الصدر ديال الدجاج ديالي مع العطريه ومعلقه ديال المطارد، وغنخلطهم مزيان حتى يتجانسوا ليا مع بعضياتهم. صافي بعد ما نخلطهم مزيان حتى يتجانسوا ليا مع بعضياتهم، غنديرهم فوق نار تكون مهيله ونخليهم باش يتشحر هذا الدجاج ديالي مزيان ويطيب. صافي كما كتشوفوا غنبقى نحرك باستمرار حتى يطيب ليا الصدر مزيان. ناخذ واحد القطعه من هاد الصدر وغنقلبها واش طاب. الا بان ليا طاب صافي غنطفي عليه. صافي غنديرو في هاد الطبيسه بهذا الشكل باش يبرد، وفي نفس المقله اللي شحرت فيها داك الدجاج غنزيد شويه الزيت، وغندير فيها ديك المطيشه، ديك الدويرات ديال المطيشه، غير يسخن شويه ما يطيبوش بزاف، بقاو شادين ريوسهم. ولا بغيتو تقدروا تخليوهم خضرين راه كيجيو زوينين، ماشي بالضروره تطيبوهم. صافي كما كتشوفوا كناخذ واحد معلقه ديال المطارد كندهن بها هاد الخبزه ديالي. تقدروا ديروا اي صلصه كتفضلوها. كندير شويه ديال الصدر ديال الدجاج والخس، كما كتشوفوا الجهه الاولى كندير فيها الخس، وعاد كندير الصدر ديال الدجاج، ومن بعد كندير مطيشه، من بعد كندير داك الفرماج ديال الساندويتش. كتجي على هذا الشكل. كنستمر بنفس الطريقه، كندهن في الاول بهذا المطارد، كندير الخس وعاد الصدر ديال الدجاج والمطيشه، وعاد في الاخر كندير داك الفرماج على هذا الشكل. صراحه الساندويتش راه كيجيو زوينين بزاف، والمهم دغيا كيوجدوا. الحشوه كتبقى اختياريه، تقدروا ديروا اي حشوه تفضلوها. صافي غنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل هاد الخبيزات اللي عندي كلهم. صافي هذه هي اخر وحده غنصايبها، ودرت المقله ديالي في هذه الاثناء تسخن. كما كتشوفوا كندير وحده في المقله، كندهن المقله شويه بالزيت، وكندير فيها هاد الساندويتش ديالي، كنخليه حتى ياخذ هذا اللون الذهبي وكنحيدها.
كندير الاخرى بنفس الطريقه تنكمل هاد القطع اللي عندي كاملين. بالنسبه للزيت كندهن غير بشويه الزيت، ما كنديرش بزاف. صافي كما كتشوفوا هذا هو الشكل ديال الساندويتش ديالي كيوليو. صراحه راه كيجيو بنان بزاف، كنتمنى تجربوهم. اذا وصلنا لنهايه الفيديو، كنتمنى يعجبكم ويكون خفيف ظريف عليكم. لا عجبكم في الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. شكرا على المشاهده، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.